بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله وبياكم. خير ما نبدأ به الصلاة على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. من خلال هذا المقطع سنتعرف وإياكم على سقوف المحفظة والرسوم في محفظة أورنج ماني. إذن لو أردت أن أقوم بإنشاء محفظة أورنج ماني، أو لو لدي بالفعل محفظة أورنج ماني وأريد معرفة السقوف والرسوم للمحفظة، فكيف يمكنني ذلك؟ طبعا بإمكانكم بعد تحميل التطبيق اللي هو تطبيق المحفظة والدخول إليها، بإمكانكم الانتقال إلى هذه الخانة وهي خانة سقوف المحفظة والرسوم، والدخول إلى هذه الخانة والاطلاع على السقوف والرسوم الخاصة بالمحفظة. هنا لدينا السقف الأعلى للمحفظة، وهنا لدينا أيضا عدد الحركات اللي هو غير محدود، واللي أيضا هنا الحد الأقصى اللي هو 20,000 دينار أردني في محفظة أورنج أو أورنج ماني. الآن أيضا الشراء الإلكتروني، نقاط بيع مسموح. الحد الأقصى للحركة 2000 دينار، وعدد الحركات في الشهر تكون 200 حركة فقط. فواتيركم أيضا يجب أن تكون الحركات 200 حركة فقط في الشهر، والحد الأقصى اللي هو 20,000 دينار. الآن أيضا لدينا الرسوم بناء على الرسوم المطبقة من فواتيركم، كل حسب الشركة أو المنظمة. الآن إيداع عند الوكيل، عدد الحركات 5 مرات في اليوم، والحد الأقصى للحركة اللي هو 2000 دينار. إيداع للمحفظة من خلال فواتيركم مسموح هو 6 مرات في اليوم، والحد الأقصى للحركة اللي هو 1000 دينار. الإيداع بدون بطاقة من خلال الصراف الآلي المسموح 10 مرات في اليوم، والحد الأقصى للحركة هو 500 دينار. باقي السقوف والرسوم موجودة تباعا. أيضا دفع فواتير أورنج مسموح 500 مرة في الشهر، والحد الأقصى اللي هو 2000 دينار. شحن خطوط أورنج 10 مرات في الشهر، الحد الأقصى هو 1000 دينار. وتحويل محلي من محفظة أورنج ماني إلى محفظة أورنج ماني، عدد الحركات في اليوم المسموحة 10 مرات، والحد الأقصى للحركة هو 2000 دينار. طبعا في اليوم 10 مرات. أيضا دفع مشتريات عن طريق رمز الاستجابة السريع QR، وكذلك أيضا شراء قسائم إلكترونية، سحب نقدي من الوكيل، السحب بدون بطاقة من خلال صراف آلي، والسحب بالبطاقة من أي صراف آلي محلي. والرسوم طبعا لكل حركة من خلال الصراف الآلي هي دينار، وهذه نقطة مهمة. والسحب بدون بطاقة من خلال صراف آلي الرسوم نصف دينار من خلال بنك الإسكان، وباقي البنوك دينار. هكذا هي السقوف السعرية والرسوم بالنسبة لمحفظة أورنج ماني. بإمكانكم الدخول إليها من خلال المحفظة والاطلاع عليها. أتمنى أن الجميع استفاد من هذا المقطع. أعتذر عن الإطالة، والسلام دائما هو الختام.